Everybody sing that shit. Yeah. ما شاء الله. كليتي انت؟ شكرا، الله يدومها عليكم فرحة يا ربي. الله يكمل بخير ويكمل عليكم بالخير. تفضل معايا مسيح. إذا كلمة أخيرة أنت والزوجة ديالك طبعا في هذا اليوم اللي أكيد أنه غادي يبقى خالد في الذاكرة ديالكم. أول حاجة كنبغي نشكر العائلة ديالنا اللي حضروا. ميكرو. كنبغي نشكرهم بزاف بزاف، وكنبغي نقول كلمة واحدة لراجلي، هو انني كنبغيه بزاف. منعم، اش غادي نقول لك؟ يعني الكلام بزاف، mais غنشكر هذا الجمهور هذا اللي حضر على ودنا اليوم، وكنشكر الجمهور اللي كيشاهدنا على التلفازه ولا المغاربة كاملين. كنشكر لاله العروسة اللي خلاتنا نحققوا الحلم ديالنا. وش غنقول لكم، شكرا كاملين وكنبغيكم كاملين. شكرا منعم. غادي تفضلوا باش تبداو المشوار ديال حياتكم الزوجية اللي كنتمناوها لكم دائما ان شاء الله كلها سعادة. تفضلوا. شكرا اختي. اذا.